هلا حبيباتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا سبحت حنوسكات لونا، وهسه اريد اششور لها واحط لها ريحه وبودره واقص اظافيرها. تمام، حاطتها يم الصوبه طبعا. وحلو لو يدفيها حتى لا تخاف، طبعا يرجفون هم من تسبحوهم. فحبيباتي قبل ما يبدي ال vlog ويانا اليوم لا تنسوا الاشتراك بالقناة، شوفوا شلون ترجف، وفجروها بلايكاتكم لعيون لوسكا، فجروها بلايكاتكم، سووا share للفيديو. طبعا يرجفون من يسبحون بجوال قلبهم. يلا حلو، لو خلينا ننشفها. طبعا ما اقدر اصورها من ننشفوها لان تتحرك، فلازم نلزمها حيل. شوفوا شلون ترجف قربانه. طبعا خلصنا سبح لونا، دا اصلي، وهنا قمطناها. شو حلب حبشكلات، شوفوا مقمطتها حتى تتدفى. يما قربان وجهك. طبعا البيت ما احكي لكم عليه من البهذله، لان عندي مشاوير، وهسه هم اخلص صلاة واسوي ريوق، وبعدين هم رايحة يم صديقتي فيوزه لان عندي كم شغله اسويها. طبعا هاي الفترة كلش مشغولة، كلش كلش. طبعا مثل كل يوم ما عندي وقت اسوي اكل، سويت هاي سجقات وسويت جدر اندومي انا وحلاوة لان هم عندي طلعه. هسه راح بسرعة نتغدى واحضر نفسي حتى نطلع ان شاء الله. خطيه حطيت لها بودره وهي كانت مبلله، فلزق عليها البودره. يما فدوى الليحه مالتي قد طيب هو. هاي الجدر مال اندومي تقولون نودلز. وهسه راح نتغدى ان شاء الله. هذا غدانا البسيط يا حبايب قلبي. طيب أنا من أجوع طبعا كل شيء أكل. شو صوتي راح؟ زين، فالحمد لله والشكر. طبعا مدى من الكاميرا دا أشوف، لذلك ما مدى أستوعب. المهم خليني أتغدى وبعدين نرجع لكم. طبعا وهاي جيت يم فيوزة ومحطت سيارتي هنا، ومن هاي الصفحة راح أروح. الحمد لله شوي الهوا وقف. كان هوا كلش عالي صار يومين، بس الحمد لله والشكر. هسه حلو الجو. هسه رايحة عندي كم شغلة أسويها. باكر همين إن شاء الله من الصبح لازم أطلع، عندي هم كم شغلة أسويها. تمام، انتظروني شوف شو نسوي بعدين. طبعا رجعت من يوم فيوزة، ما صورت لأنه كان عندنا هواي شغلات نسويها. رجعت هسه سويت عشاء الحلاوة، جوعان خطية. وهنا أنا سويت له هذا الخبز اللي حكيت لكم عليه مال بيبيتي. هسه أصب له حتى يتعشى وينام لأن باكر عنده مدرسة. هلو حبيباتي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله زينين. وأنا حنون. طبعا جيت يم حنونة تسوي حواجب شنو؟ رموشي. طبعا انا هبطت من الصبح. خليني افتح الباب. هلا. اي فانهبطت من الصبح على المدرسة، خابرني شنو ماما لحقي انا كلش متخربط، راسي يوجعني والعمر يوجعني، والصبح ما كان بيشي طبعا من راح للمدرسة. فبارحة الصبح قلت له حط كلاو على راسك، وراسه كله مي عانت. فهسه قلت له شفت شلون انت ما سمعت كلام؟ فقال لي ايه. يا رب ايش يسموها؟ اهلين. كيفك؟ لبس عليك، لبس عليك. هاي شو اسمه؟ رزق. رزق، لبس عليك يا رزق. كيفك؟ سكري الباب لا يخرج الرزق. والله يخرج؟ ايه يخرج. انا تبعي راسا تروح للأوضة وبتخاف. كيفك؟ لا لا هذا يحب يخرج. تعال كيفك؟ هاي شو كيفاش يشوف برا مشيلها برا. زينتي؟ شو زينت؟ شعراته؟ شو زينت؟ كان عنده شعر كتير في لا توا لا والله؟ نشط ديما وندوش له. لازم يشمشم. اي لازم. يا روحي هو بلدي social. والله والله يا روحي يا روحي زماله هو. امتى تتجوز وانت ولونا؟ فيس على نعمل له castrer. لا لا لا، مو هلا يا روحي. إيه يا اختي، راه مش يما يعذبني. قرباني، يما قرباني. شفتي شفتي شفتي، هبط لك هبط لك، اطلع لك اطلع لك. شفتي، قال جت لي بسة. يا روحي انت. يا روحي انت، يا جماله انت. زين حبيباتي، يمكن اني شوية استعجلت بالحكي وياكم، وهاي ما قلت لكم انه قلت لكم عندي موعد سوي لي رموشي خطيه وحلاوه. قلت لكم خابرني قال ماما راسي يوجعني واني كلش مريض، فرجعت وديت البيت ابوه، انطيته ادوية وخليت اكل قدامه، واني اجيت يم حنون. شوفوا الجمال، راح ازوجه هو ولونا، هي مالتها ولد ومالتي بنيه. مو فدوه قلب قلب. هسه شو نسوي؟ رموشاتي. وشوف الغرفة ايش قد حلوة. طبعا ها هي غرفة عادية كانت، هي سوتها. شوف الجمال، شوفوا شغلاتها. طبعا شغلها يجنن يجنن والله العظيم. زين هسه شو اسوي؟ اخلي البطانية وانام، وبعدين اشوفكم. انا باش نمشي نعمل فوق ما تسوي لي رموشي وتعطيني هدية همينة. لا والله هدية اليوم. هاي هدية رأس السنة، طبعا من رأس السنة ما شايفتها، فضمت لي اياها. راح ياخذوا ابنك يا حبيبتي. خل خل خل، شفتي؟ يومك لابس هو. هاي شو يسموها؟ بتاع البانيو. شو اسمه؟ salt؟ إيه. salt بتاع بانيو تبع. وهذا شنو؟ body cream، تخم كامل مشتريته. تعرف احب هاي السوالف. يا سلام، وخر وخر بعد. شوفي شوفي شوفي، هذا shower. وخر وخر، راح تنكتل. شفتي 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 ايش قال؟ شو هذا؟ يا ربي دقيقة. وهذا body scrub، يعني scrub. هم يقولون scrub، احنا نقول scrub. هذا scrub مال الجسم، اخذوه ما شكرا على الهدايا، ما بدي اياهم حنون، ما بدي اياهم خلاص. شو شو شنو كلابوس انتي؟ ولك ولك يسلموا ايدك يا روحي حنون. انا بحب هيك كتير كتير هيك شغلات، هي تعرف انا احب هاي السوالف، تعرفوني دائما احجز شغلات، فسويت لي بس باع الشعر. شوفي شوفوا هذا الشعر مال رزوقة. طبعا رجعت من يوم حنون، بديت ابدل، مام بسي ما خابرتني. انا لا متريقة ولا متغدية ولا شي ولا متعشية. شربت بس قهوة. قالت لي تعالي مسوية جدر دوم تخبل. هسه شو نسوي؟ نروح بيت ماما بسيمة. تمام يلا. على فكرة حبيباتي، ال vlog مال البارحة ومال اليوم ادمجها سوية. البارحة سويت شغلات هواية، ف مال البارحة واليوم راح انزلها سوية. تمام. الجو انجماد صافي صافي، هاي لو غيوم والله ما اعرف، بس باردة باردة يا ربي. يابس البرد مالتي، يابس هيك بالعظم. وتريدون اعوف هاي الدولمة وما اجي؟ من صدق تحجون يا ابويا. نم نم نم. شلون تخبل دائرة بود قشتو ماما وليكا النزانس نهمتها ما نغير بود. طبعا اول مرة اعرف دجاج ولحم سوي يصير بالدولمة. هاي تعلمت جديد من ماما بسيمة. شوفوا البصل، هاي دولمة زينة يا ربي. وهاي شاي ماما بسيمة ورا الأكل الدسم اللذيذ الجميل. انتو تعودتوا لهذا المنظر طبعا، بين يوم ويوم رايحة وجاية. طبعا أكلت الحمد لله وشبعت، وشربت. هاي وين جيت اني؟ شبعت الحمد لله والشكر. فهسه راجعة للبيت لأن حلاوة راح يرجع من يم أبوه، وعندي كم شغلة أسويها بالبيت لازم أخلصها. طبعا نعسانة مدى أشبانه. آسفة. قلت لكم نعسانة وتعبانة. علاوة ما ينفتح الباب يا ربي. زين يلا حبيباتي اشوفكم بالبيت. بالليل شنو بالبيت، اشوفكم بالبيت. bye bye. طبعا رجعت من بيت ماما بسيبة، تشوفون خليت الشغلات هنا، نظفت البيت كله بس باقي اكنس. شوفوا التلونة شو مسوية. طبعا المطبخ وتكرمون الحمامات والغرف كلها والشراشف، وغسلت شوفوا ملابس، واكو وجبتين، اكو وجبتين. تمام. باكر بخير وسلامة اكنس، وبعد ما يبقى عندي شي. والملابس همينة، وعندي شراشف وبطانيات اريد اغسلها همينة. هاي باكر لانه هسه هاي راح تنشف وراح اصفطها، باكر راح اغسل البقية. فهاي ال vlog مال يومين حبايبي. لا تنسون الاشتراك بالقناة وفجروها بلايكاتكم، سووا share للفيديو. أحبكم هواية و bye bye.